كان هناك مقاتلا عاشقا. عندما التحق إلى جبهات القتال سمع صوتا ينادي: متى ألقاك؟ متى ألقاك؟ فالتفت خلفه فإذا بها حبيبته التي أثلج الشيب شعرها وهي تنتظر يوم زفافها منه. فقال: آخر معركة وراجع لك بخير، واسوي لك عرس ما صار قبله، وإذا طب للسلف تابوته وصيك تتلقيني وتسوين حفلة، وتقعدين يم جنازتي هواي مثل ما كنا نقعد فرد رحلة، أحسها تنشز من تشدها الحبال، الجنايز بالقصايب تنشد أحلى. آخر معركة وراجع لك بخير، واسوي لك عرس ما صار قبله، وإذا طب للسلف تابوته وصيك تتلقيني وتسوين حفلة، وتقعدين يم جنازتي هواي مثل ما كنا نقعد فرد رحلة، وأحسها تنشز من تشدها الحبال، الجنايز بالقصايب تنشد أحلى، الجنايز بالقصايب تنشد أحلى. أحسها تنشز من تشدها الحبال، الجنايز بالقصايب تنشد أحلى. أريدك كون بالتشييع طاووس، ما أريد أنهم يقولون هدلة، بتشادر بكيفك لبسي أي لون، بس بالمقبرة تلبسين بدلة. أريدك تكون بالتشييع طاووس، ما أريد أنهم يقولون هدلة، بتشادر بكيفك لبسي أي لون، بس بالمقبرة تلبسين بدلة. أكلفهم غسل شبقاتك هواي، حدا عطرك ايش يوقع من يغسله، وإذا قالوا انشفنا لا تقبلين، ما أحب الشفن خليلي نزله، ما أحب الشفن خليلي نزله. أكلفهم غسل شبقاتك هواي، عدا عطرك ايش يوقع من يغسله، وإذا قالوا انشفنا لا تقبلين، ما أحب الشفن خليلي نزله. عمت عيني على البجبهة يلاح، أول ما يطيح يريد أهله، وأنا أول ما طحت قالوا لي شو تريد، قلت لهم أريدك أهلي سهلة. عمت عيني على البجبهة يلاح، أول ما يطيح يريد أهله، وأنا أول ما طحت قالوا لي شو تريد، قلت لهم أريدك أهلي سهلة. الما ضاق الدلال بزغره خيال، يصير وكح فرس بعيونه حجله. وعلي لو ربع مني بوقته موجود، عنتر جا وقع من عين عبله. ومن ذكروك شرف قلبي، لحد ما طير يقل للآخر طيح فشله. همت والشوق قام يزتني للموت، بوقت الساتر يدور له ختله. ردت ارجع لانك غالية هواي، بس من باوعتها المذهب اغلى، بس من باوعتها المذهب اغلى اغلى. جميع الحقوق محفوظة لدى القناة الرسمية للشاعر رفعت الصافي. الهندسة الصوتية حيدر العارضي. تم التسجيل في استوديو المختار للإنتاج والتوزيع الفني.